الشاب كيفيق في حبس غريب، عبارة على برج طويل بزاف، ما كيبان ليه لا الاخر لا الاول. كل طابق فيه غير جوج د الناس، وفي النص كاين بلاطو كيهبط كل نهار عامر بأحسن وأغلى الماكلة اللي تقدر تتخيل. ولكن المشكل فين؟ اللي فوق كياكلو حتى كيخربوها وما كيخليو والو، اللي في النص كيحاولوا غير يعيشوا، واللي لتحت كيموتوا بالجوع. وكل شهر كيبدلوك الطابق، مرة تلقى راسك فوق وعايش بحال ملك، ومرة تهبط لتحت وكتولي كتقاتل غير باش تبقى حي. نهار من النهارات البطل كيقرر يدير حاجة ما عمر شي حد دارها، يبدا يحاول يقنع الناس يقسموا الماكلة بالعدل، حيت إلا كل واحد خدا غير نصيبه غادي تكفي الجميع. ولكن السؤال هو، واش البشر فعلا يقدروا يتبدلوا ولا غير كيوليو وحوش ملي كيحسوا بالجوع؟ وفي الأخير الفيلم كيخليك حاير، المشكل في النظام ولا المشكل فينا حنا؟